السلام عليكم ورحمة الله، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني دون سيت نويل فيديو. الوغ لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله كيف ما طلبتوا مني بزاف ديال المرات وكيف ما ديجا وعدتكم انني غنبدا معكم دي برودكسيون اكريت دي زيكزامبل ريال باش هكذا تعرفوا كيفاش نتوما تعاملوا مع البرودكسيون اكريت ان شاء الله اللي غادي تحط لكم في الامتحان الجهوي. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نبدا معكم واحد لو سوجي اللي كيتطرح دائما وكطلبوه مني حتى نتوما بزاف ديال المرات. سي ان سوجي كي اون كومون اونتر لي تخوا رومون واللي هو لا سوليتود. كيف ما كنعرفوا ان لا سوليتود كاين عندنا سي ان تيم ابوردي دون que ce soit dans Antigone, كاين aussi في la boîte à merveille وكاين في le dernier jour d'un condamné. C'est pour ça قررت انني نبدا معكم بلا سوليتود. هذا الفيديو هذا بيان سور غادي ينفعكم بزاف بالنسبه لي زارغومون، بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مع لي زارغومون، اللي ما كيعرفوش يديروا دي زارغومون. الا تحط لكم بحال هذا لو سوجي ان شاء الله في الامتحان الجهوي غادي تلقاو باش غادي تخدموا، تقدروا تاخذوا منه quelques arguments. بيان سور تقدروا تبدلوا فيهم الا عندكم القدره انكم تبدلوا ولا تغيروا شي فيرب ان اوتر فيرب ولا تغيروا لا ستركتور باش كنخدم. بيان سور ما خصكمش تبقاو محيطين غير بهذاك الشيء اللي غنعطيكم، تقدروا تبدلوه باش هكذا ما تبانوش انكم كلكم كتكتبوا نفس الحاجه. يعني جيسبر تكونوا فهمتوا الميساج ديالي. ونبداو ان شاء الله في لو سوجي. هنا كتبان لكم لو سوجي لا كيسيون كيفاش كتطرح باش هكذا تعرفوا حتى نتوما كيفاش كتطرح لا كيسيون. كتطرح صراحه بزاف ديال الاساليب كل مره كيفاش كيطرحوها، مي لو برينسيپ راه باين. كيعطيوكم واحد يا اما سيتاسيون من النص وكيقولوا لكم عطيونا لوبينيون ديالكم، اولا كيهضروا لكم جينيرالمون على واحد لو سوجي كيف ما عندنا هنا وكيقولوا لكم عطيونا ان تكست ارغومونطاتيف. هادشي اللي غنقرا عليكم تو دابور. هنا في هاد لو سوجي هذا قالوا لكم certaines personnes aiment هنا دايره لكم سلاش ودايره بريفير، يعني لو فيرب ايمي نقدروا نرومبلاسيه ب بريفيري، يا اما ايمي يا اما بريفيري. aime ou bien préfère rester seul. D'autres au contraire aiment avoir de la compagnie. هنا واحد الفيرغول نسيتها. aiment avoir de la compagnie. Point que préférez-vous. يعني هنا قالوا لكم بعض الناس كيفضلوا اولا كيبغيو انهم يبقاو بوحديتهم، وبعض الناس الاخرين العكس ديالهم كيبغيو انهم يكونوا عندهم دي زاكومباني، يعني يكون عندهم رفقاء، يكونوا مرفوقين باصدقاء، ما كيبغيوش يبقاو بوحدهم، يعني العكس ديال الناس الاولين. قال لكم كو بريفيري شنو كتفضلوا نتوما. عاد من بعد كيطرحوا عليكم لا كيسيون اللي هي دائما هاد لا كيسيون كتكون في لو سوجي اللي هي rédiger un texte argumentatif dans lequel vous développez votre avis à l'aide des arguments précis. يعني دير لنا واحد التكست ارغومونطاتيف، واحد النص حجاجي اللي فيه غادي تقدر انك ديفلوبي، يعني غادي تقدر تستعرض اولا ديفلوبي بالعربيه مشات ليا. المهم انك غادي تقدر تعرض فيه لا في ديالك، يعني البوين دو في بيرسونيل ديالك على دي زارغومون بيان سور بالمساعده ديال بعض الحجج اللي تكون مقنعه وتكون في الصميم. هذا سكي كونسيرن لو سوجي كيفاش كيتطرح، ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نجاوبوا عليه ايتاب باغ ايتاب. في لانتروداكسيون غنخدم معكم خدموا لو ديفلوبمون ومن بعد خدموا لا كونكلوزيون باش هكذا تعرفوا نتوما تكون عندكم اون ايدي على كيفاش نقدروا نخدموا لا برودكسيون اكريت. الوغ ندوزو دابا l'introduction نقراها عليكم ومن بعد نشرحها لكم. La solitude est un état émotionnel ponctuel. J'espère بلاتي ندير لكم زوم باش تبان لكم مزيان ولا نقرب. La solitude est un état émotionnel ponctuel ou durable qui arrive à un individu qui se sentir seul, même au sein de sa famille, et qui n'engage en aucun rapport avec l'autre. Notons que certaines personnes préfèrent ou bien aiment rester seules, mais d'autres, au contraire, aiment avoir de la compagnie. Point. Donc, laquelle des deux points de vue doit-on défendre?
الوغ نشرحو دابا. انا كتبت بلي لا سوليتود الوحدانيه هي واحد ليطا ايموسيونيل، هي واحد الحاله شعوريه بونكتويال او دورابل، يعني يا اما كتكون محدوده يعني كتجي الانسان في واحد الوقت قصير، او لا دورابل دو لونغ تيرم، يعني كتكون طويله كيبقى يحس بها الانسان مده طويله. اما كتكون في واحد الوقت قصير كتجي الانسان في وقت قصير وكتمشي، يا اما كتبقى مع الانسان، يعني هي واحد ليطا عندها جوج الحالات، يا اما بونكتويال او دورابل. qui arrive à un individu اللي كتجي لواحد الانسان واحد الفرد كي se sentir seul، اللي كيحس بالوحدانيه même au sein de sa famille، بالرغم من انه كيكون وسط العائله ديالو، et qui n'engage en aucun rapport avec l'autre، ou اللي ما كيبغيش يتانجاجا او اللي يدخل او اللي يتقحم وسط حتى شي رابور او حتى شي ما كيبغيش زعما يتانجاجا مع بزاف مع الناس، ما كيبغيش يدخل وسط الناس ويكون اجتماعي. هذا هو الشخص اللي كيحس بالوحدانيه. نوطون يعني نوطون كو سيغتان بيرسون، يعني نوطون هذا سي ان كونيكتور لوجيك. الا كنتو انتريسي بلي كونيكتور باش تكونوا تتربطوا بين الجمل خليوها لي في لي كومونتير ونحط لكم دي كونيكتور زوينين اللي غادي ينفعوكم في البرودكسيون اكريت. نوطون يعني نوطون باينه نوطون شناهي ملي كنوطيو زعما ما عرفتش شنو هي بالعربيه. نوطون que certaines personnes préfèrent ou bien aiment rester seules، يعني كاينين بعض الناس كيبغيو انهم يبقاو بوحدهم، مي دوطخ او كونترير ام افوار دو لا كومباني، ولكن بعض الناس اخرين ضد ديالهم كي بريفيرو ولا كيفضلوا انهم يكونوا عندهم ناس، يكون عندهم دو لا كومباني، يكون عندهم دي زامي يكونوا مرافقينهم. بوين دونك لاكيل دي دو بوين دو فيو دواتون ديفوندر، اش من بوين دو فيو اللي خصنا ندافعوا عليها في هاد لي دو بوين دو فيو، واش مع او لا ضد. هنا فاش كنبغيو نطرقوا للعرض نشرح لكم دابا شنو درت في المقدمه ونقول لكم كيفاش تقدروا تتعاملوا. انا كيف ما لاحظتوا انني في الانترودكسيون درت ديفينيسيون ديال لا سوليتود. هذه واحد الحاجه اللي تقدروا انكم تستعنوا بها ولا تقدروا انكم ديروها، حيت ديجا كنت دائما تحت لكم لا ستركتور ديال الانترودكسيون كيكون فيها لو سوجي بلس لا كيسيون، يعني كتغوفورموليو لو سوجي وكديروا اون كيسيون. هذيك الشيء اللي درت انا، ولكن زدت واحد الحاجه اللي هي لا ديفينيسيون. درت واحد ديفينيسيون صغيره على لا سوليتود. الا كانت عندكم نتوما بيان سور معلومات على لو سوجي اللي غيطرح عليكم، ما فيها باس انكم ديروا لي اون بيتيت ديفينيسيون باش هكذا تبينوا المصحح انكم راكم متمكنين. الوغ درت انا واحد ديفينيسيون صغيره اللي تقدروا بيان سور حتى نتوما تكون عندكم، راه ساهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. ومن موراها reformuler le sujet اللي هو certaines aiment avoir de la certaines personnes aiment rester seules et d'autres au contraire aiment avoir de la compagnie. يعني هذاك لو سوجي كيف ما هو هزيتو وعاود حطيتو، فقط درت ليه اون بيتيت غوفورمولاسيون الضو كيمشي وكيجي. المهم درت ليه واحد ريفورموليسو واحد شويه باش هكذا يكون بالترم الصحيح في وسط الانترودكسيون. ومن موراها طرحت لا كيسيون اللي هي اش من بوين دو فيو نقدر نديفونديها. بيان سور لا كيسيون كتختلف من شخص لاخر، كل واحد يقدر يدير هذا كيسيون كيف ما بغا هو. المهم هذه بالنسبه للانترودكسيون. Bien sûr, en respectant l'alinéa, en respectant aussi la ponctuation, هنايا virgule, هنا point d'interrogation. دائما نريسبكتيو لا بونكتواسيون حتى هي كتصحوا عليها. ومن بعد دابا غادي ندوزو لو ديفلوبمون. قبل ما ندوزو لو ديفلوبمون بغيت فقط نقول لكم انه لو بلان باش غادي نخدم انا اليوم هو لو بلان ديالكتيك اللي ديجا تكلمنا عليه وقلت لكم انه من الاحسن تخدموا به. سي بور سا بغيتكم تخدموا معايا به باش تعرفوا ولا تجتهدوا اكثر وتوليو متمكنين من انكم تخدموا به، حيت هو لو بلان الاحسن ولا الافضل في الخدمه. الوغ ندوزو دابا لو ديفلوب. الوغ بالنسبه للعرض كتبت فيه pour défendre leur point de vue, virgule, les adjuvants donnent comme argument que la solitude est d'abord, virgule, leur permet d'améliorer la capacité de penser, virgule. Ensuite,
il leur donne des moments de concentration, surtout lorsqu'ils ont besoin de prendre une décision personnelle. Point. Ainsi que cet état d'isolement permet l'individu d'éviter les mauvais amis, virgule, sans oublier que la personne peut choisir la solitude pour se connaître soi-même, surtout à l'âge de l'adolescence. Alors, نشرح لكم شنو كتبت. أنا قلت باللي pour défendre leur point de vue تقدروا تاخذوا هاد الجملة هادي كاملة تقدروا تاخذوها تستعينوا بها في العرض ديالكم، يعني كيف ما كان غتكون لو سوجي. donne comme argument هادي كاملة تقدروا تستعينوا بها. alors قلت أنا باش يدافعوا على الرأي ديالهم les adjuvants يعني pour défendre leur point de vue. شكون هما هادو les adjuvants؟ يعني les adjuvants pour défendre leur point de vue donne يعني كيعطيو comme argument كيعطيونا كحجج كو هنا كيبدا الموضوع ديالنا. اما في الاول قلت لكم هذيك الجمله تقدروا تستعينوا بها في اي موضوع. دونك لا سوليتود اي دابور هنا هاد الكلمات نسطر عليهم هما لي كونيكتور لوجيك. دابور leur permet d'améliorer la capacité de penser كتمكن لان الانسان ياميليوري يعني يطور لا كاباسيتي ديال القدره ديال الافكار ديالو ولا ديال التفكير ديالو ملي كيكون الانسان بوحدو. Ensuite, il leur donne des moments de concentration, surtout lorsqu'ils ont besoin de prendre une décision personnelle. هنا كتعطي الانسان واحد des moments de concentration، واحد الاوقات ديال الكونسونطراسيون ديال التركيز، surtout ملي كيكون باغي ياخذ واحد لا ديسيزيون بيرسونيل، كيبغي ياخذ واحد القرار شخصي ليه. سي بور سا كيفضلوا الناس يبقاو بوحديتهم، يعني هادو من بين الايجابيات اولا الحوايج اللي كيخليو الانسان يكون بوحدو. انسي كو سيت ايتا ديزولمون هاد الحاله ديال الوحدانيه ديزولمون هو الوحدانيه، حاله الوحدانيه بيرمي لانديفيدو كتمكن من الفرد ديفيتي لي موفيز امي. هاد الوحدانيه كتخلي الانسان انه يتخلص من هادوك لي زامي اللي كيكونوا غير صالحين ولا رفقاء السوء. virgule sans oublier بدون ان ننسى ان que la personne peut choisir la solitude pour se connaître soi-même, surtout à l'âge de l'adolescence. الانسان كيختار انه يكون بوحدو باش انه يعرف راسو اكثر، يعني باش انه يتمكن من انه يكتشف راسو شي حوايج جداد ويعرف راسو اكثر، سورتو في لاج ديال المراهقه. يعني المراهقه كتلقى المراهقين بزاف جالسين بوحدهم كيتيزولاو بوحديتهم. علاش؟ هادوك لي مومون كيكونوا عاد كيكتشفوا راسهم، كيكتشفوا في راسهم بزاف د الحوايج. alors هذه بالنسبه للناس اللي les adjuvants bien les personnes qui sont avec la solitude. ودابا غادي ندوزو les personnes qui sont contre la solitude. bien sûr تقدروا تنقلوا هذا الشيء. j'espère يكون كيبان لكم. الا ما كانش كيبان كتبوها ليا في لي كومونتير وغادي نحاول انني نكتبوا لكم كو سو في ان كومونتير ابانغلي ولا نخليه لكم في الانستغرام. ندوزو دابا les personnes qui sont contre. Alors, nous avons les personnes qui sont contre la solitude ou bien les opposants. Je nous qui les opposants comme argument. En revanche, c'est un connecteur logique. En revanche, cependant, qui n'est pas ce qu'elle met la thèse opposée. Les opposants pensent différemment car ils trouvent que la solitude est considérée comme une maladie psychologique. De plus, la solitude de longue durée provoque certainement des risques et des problèmes de santé mentale qui mènent à la dépression, à la mélancolie et parfois au suicide. Alors, en revanche, ou bien les opposants pensent différemment. يعني les opposants كيفكروا بطريقه différente على les adjuvants. شنو كيقولوا؟ علاش؟ car ils trouvent que la solitude هنايا غنبداو في les arguments. كيلقاو بان la solitude est considérée comme une maladie psychologique. هي كتعتبر واحد المرض نفسي. De plus, il y a comme argument numéro 1. De plus, la solitude de longue durée provoque certainement des risques et des problèmes de santé mentale qui mènent
à la dépression, à la mélancolie et parfois au suicide. قال لك لا سوليتود اللي عندها واحد لونغ ديوري يعني ديورابل كيف ما قلنا في الاول في الانتروداكسيون اللي كتكون بمده طويله كتاثر ولا كتنتج لينا سيغتانمون دي ريسك دي بروبليم دو مالادي مونطال يعني كتعطينا امراض عقليه اللي كتؤدي بالانسان كو سوا لا ديبرسيون يعني الاكتئاب سوا لا ميلانكولي الجنون او لا بعض المرات للانتحار يعني هادو دي زارغومون اللي كيقولوهم الناس المعارضين هادو تا هما تقدروا تستعملوهم تاخذوا منهم شي حاجه ولا تاخذوهم كاملين ولا خذوا راحتكم. الوغ هذا بالنسبه للعرض حنا دابا لحد الان باقيين في العرض او لا سالينا من العرض دابا ندوزو لا كونكلوزيون نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا اون بيتيت كونكلوزيون اللي تكون مزيانه وتكون في المستوى. Alors, pour conclure, dès la conclusion, pour conclure, on peut dire que la solitude est un état psychologique dont les inconvénients sont les plus dominants que les avantages. Point. Selon moi, je trouve que chaque personne a besoin d'être seule, mais avec des limites. يعني انا قلت باللي باش اننا نسدو هذا الموضوع نقدروا نقولوا باللي لا سوليتود هو واحد الحاله نفسيه ولا نفسيه نعم اللي لي زانكونفينيون فيها ديالها اكثر من لي زافونتاج يعني فيها سلبيات اكثر من الايجابيات. وبالنسبه ليا هنا فاش كنقدر نستعمل لو جو في الكونكلوزيون بالنسبه ليا كنلقى او اجد بانه كل انسان كيكون محتاج انه يبقى بوحده ولكن بيان سور هذيك الوحدانيه كتكون دي ليميت ما خصهاش تكون دو لونغ دوري. وهنا كنقدروا نساليو لا برودكسيون اكريت ديالنا ديال لا سوليتود. جيسبر تكون عجباتكم وتكونوا فهمتوا معايا الموضوع ولا لو برينسيپ كيفاش كتخدم لا برودكسيون اكريت جينيرالمون بالنسبه لو بلان ديالكتيك. وجيسبر هاد لي زارغومون ينفعوكم وتاخذوهم بعين الاعتبار تقدروا تسجلوهم بيان سور الا ما كانوش كيبانوا لكم كي بديت لكم خليهم ليا في لي كومونتير وخليو لي اي سؤال. مرحبا بكم تابوناو الا كنتو جداد وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وتهلاو في راسكم حتى لإون اوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.